السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طبعا اليوم تجربتنا هو للفشق العراقي، المنتج العراقي، مثل ما شفنا بعض الأخوة الصيادين اللي سقطوا به ومزقوا نزلوا أسفل السافلين. هذا زي مثل ما تشوف. مهدي فر الباكيت made in Iraq. made in هذا العراق. العراق. أسرع حرمي. هذا الكرتون مسافة 20 ل 25 متر، وراح تشوفون هسه، راح اجربه قدامكم. تمام. موقف زي. وقفته؟ جاي اصور، لا وقفته شوي عادي. يلا يلا مهدي ارمي. تمام، يلا بس انتظر لحظة، يلا لين نقرب على الهدف. يلا هسه قربت على الهدف. حلو، يلا مهدي. هسه راح اجيب. ها مهدي شنو؟ هاك زي هذا قدامك. باع الصجم، شوفوا قبالكم بال50 شوف. صجمة تقريبا، يعني اي بال50 اكثر من 50 لا، صجمة. 25 25، طبعا 25 متر بعدته، وهذا اللي نعم، ينام مسافة. قدامكم، ولا حد يقول تعبان، الله وكيلكم في شق. وتحياتنا للمنتج العراقي. احنا المفروض نعتب على الصياده، يعني انت أيوة. المفروض ليش تشجع نعمل المنتج العراقي، انت مو تروح والله تدافع للتركيا، هاي لو شنو تدافع لذن منا، هذا عراقي، يعني لا، يكون ما انت عليك. شويه تحن لبلدك، يعني واحد يشجع المنتج العراقي. وتحياتنا لكم، ربي يحفظكم ان شاء الله.